السلام عليكم. هذا الفيديو فقط للمطلقات هما اللي عندهم الحق يتفرجوا في هذا الفيديو. علاش وشنو السبب؟ مرحبا بكم. السؤال اللي كيدور لك بالك، علاش هذا الدعم هذا وشنو الفائده ديال هذا الدعم هذا؟ هذا الدعم دارته الدوله فقط الامهات اللي عندهم الحضانه، اللي عندهم الاطفال، هما اللي من حقهم يشدوا هذا الدعم. علاش؟ لاستمراريه المعيشه الاطفال. يعني عندك الدراري باش تستمر واحد المعيشه ديالهم، ماشي الام والاب تفرقوا يعني الاطفال ما عندهم حتى شي حاجه حتى شي مدخول. يعني باهم واش يصرف عليهم، امهم ما عندهاش، يعني الاطفال ما نديروا لهم. ولهذا الدوله دارت الصندوق هذايا باش تعاون الاطفال. يعني المراه مازال كتطلق، يعني المراه مازال كتطلق، مازال ما وصلتش نطلق، يعني مازال في الاجراءات، راه يمكن لها تستافد من هذا الصندوق هذايا. علاش وكيفاش؟ لان انت الدعوه الراجل ما بغاش يصرف عليك، والاطفال ما يمكنش يبقاو هكا كيضيعوا، ولهذا الدوله دارت لهم هذا الدعم هذا. في حاله ما ثانيه، هو الراجل هرب عليك مثلا، الراجل هرب عليك ما بقاش يجي مثلا طلقته، ما بقاش يخلص النفقه، هرب ما لقيتوش، راه يمكن لك تستافدي. هذه الحاله الثانيه. الحالة الثالثة، هو ما بغاش يأدي النفقة، فضل يدوزها حبس وما يدفعش النفقة، ما يخلصش النفقة لوليدته، وهذا أمر خطأ ما كنصحش به. ولكن كاين بعض الآباءات الله يصلحهم راه كيديروا هذه المشكلة كبيرة، ما كيبغاش يخلص النفقة، كيسحب له النفقة غتستافد منها المرأة ديالو. ولكن لا، هذيك راه وليداتك باش يستمروا، باش يقراو، باش يعيشوا واحد الحياة الكريمة. القانون جا 10/41 كيأطر هذا الصندوق هذايا، ويأطر هذه القاعدة، هذا الدعم هذايا. ولهذا كنقول لك تغطى على زر الاشتراك، وواحد جيم ومرحبا بك. علاش هذا القانون هذا جا؟ فقط باش يعاون الامهات اللي ما عندهمش، اللي في حالته، اللي ماشي في حالتهم، يعني ما قادرينش يخرجوا للسوق يخدموا ولا شي حاجه، سوق الشغل ولا شي حاجه. كاين الامهات اللي ما كيقدروش، يعني تكون عزه مريضه عندها اعاقه، ولهذا جا هاد الدعم هذايا باش يعاونهم. المرأة مازال في حالة الطلاق، يعني بقى الله باغي يطلق. السؤال اللي محيرك وما عارفاش الجواب ديالو، كيفاش غادي نشد هاد الدعم؟ وشحال في هاد الدعم؟ هاد الدعم لالا غتشدو عن طريق محكمة الأسرة في الصندوق. علاش؟ لأن محكمة الأسرة هي مكلفة بالطلاق ديالها، هي اللي غتراجع الحالة ديالك، واش هرب عليك الراجل ولا تعذر ما بغاش يخلص، ما عندوش، فضل يدوزها حبس ولا ما عندوش، ولا الدوسي ديالك باقي في طور الانجاز، يعني باقا ما طلقتيش، باقا في سير واجب في المحاكم. ولهذا كنقول لك محكمة الأسرة هي اللي غتكلف لك بالدعم ديالها. بالنسبة شحال في هاد الدعم؟ هاد الدعم فيه 350 درهم، 350 درهم الكوطي اللي غتشدها كل شهر. جوج أطفال غيجيو 700 درهم، ثلاثة أطفال غتشد عليهم 1050 درهم، يعني 21,000 غتشدها لثلاثة الأطفال. ولهذا كنقول لك إذا استفدتي نضغط على زر الاشتراك وواحد جيم باش يطلع الفيديو، باش يتفاعلوا معنا الناس، وأيضا يوصل للناس بزاف. ومرحبا بك.